Bonjour chers élèves. Donc aujourd'hui nous aurons une leçon de grammaire. غادي نشوفوا واحد الدرس ديال grammaire. Donc on va voir l'expression de la cause, la proposition subordonnée circonstancielle de cause. بالنسبة للتلاميذ ديال اللي عندهم الجهوي، بالنسبة للثالثة إعدادي وبالنسبة للسادس يعني ابتدائي، هاد الدرس مهم بزاف. يعني ديما في التمارين في الامتحانات كيتحط هو أول درس. On va commencer. دونك غادي نشوفوا لو بلان اللي غادي نخدموا به الدرس ديالنا، يعني شنو هما لي زيتاب اللي غادي نشوفوا. Pendant cette leçon, on aura l'occasion de comprendre que signifie la cause, c'est-à-dire qu'est-ce qu'une proposition subordonnée de cause. Et après, on va reconnaître les expressions de la cause. يعني غادي نعرفوا les expressions, les moyens اللي كنستعملوهم، المويان ولا les locutions اللي كنستعملوا باش نعبروا على la cause. Donc on va savoir comment utiliser quelques moyens. Donc حنا les expressions عندنا بزاف، غادي نشوفوا la plupart des expressions اللي كيتستعملوا. و troisième يعني ثالث حاجه غادي نشوفوا savoir les employés، يعني غادي نشوفوا كيفاش غادي نخدموا هاد les expressions. Donc pour exprimer la cause كيفاش كندخلوا هاد les expressions. et à la et donc une رابع حاجه un exercice. Donc à la fin de la vidéo on va faire un petit exercice pour voir si vous avez bien compris ou bien non. Donc غادي نشوفوا واحد l'exercice باش تشوفوا مزيان واش فهمتوا الدرس ديال la cause. Donc la première chose غادي نشوفوا شنو كتعني la cause, la proposition subordonnée de la cause. Que signifie la cause? شنو كتعني la cause? Donc la définition, la proposition subordonnée de cause est utilisée pour indiquer، يعني كنستعملوا هاد la cause هادي pour indiquer la raison، باش نحدوا شنو هو السبب pour laquelle اللي على قبلو l'action est accomplie، يعني l'action في الجملة دارت، يعني شنو هو السبب اللي خلاني ندير الكمالة ديال لا فراز. دونك حنا لا فراز عندنا فيها proposition principale ou subordonnée. Donc prenons cet exemple. Donc شوفوا l'exemple باش نفهمو مزيان. Il est absent parce qu'il est malade. Donc هاد لا فراز هادي complexe، مركبة من جوج، نقسموها. الأول ديالها سميتو principal، la proposition principale. Il est absent هادي principal يعني الجملة الرئيسية، والكمالة ديالها il est malade proposition subordonnée. Pour dégager la cause، يعني باش نعرف نجبد لا كوز في هاد الجملة هادي، on pose la question pourquoi. يعني أنا عندي il est absent هو غايب. pourquoi il est absent؟ نطرحو السؤال باش نفهم. pourquoi il est absent؟ دونك الجواب parce qu'il est malade، حيت هو مريض. parce qu'il est malade. دونك هاد parce qu'il est malade هادي سميتها proposition subordonnée. علاش بروبوزيسيون؟ حيت كتبدا ليا بواحد الموين، باسكو ولا كار كتبدا ليا بواحد يعني درس من الدروس ديال لي سوبوردوني كتسميتها لا بروبوزيسيون سوبوردوني. دونك باش نعرف انا لا كوز فهاد لا فراز هادي جو بوز لا كيسيون سور لا ريزون، على لا ريزون السبب pour laquelle il est absent، يعني كنطرح السؤال علاش هو absent، يعني شنو هي لا ريزون اللي خلاتو يكون absent. يعني كنقول pourquoi il est absent، دونك يعطيني الجواب parce qu'il est malade. donc il est malade، دونك هاد لا فراز هادي s'appelle la cause، هادي هي السبب، هذا هو السبب pourquoi il est absent parce qu'il est malade. Donc maintenant les expressions de la cause. Pour exprimer la cause, on utilise les expressions suivantes. باش نعبروا على la cause كنديروا هاد les expressions ولا les subordonnants. Donc عندنا car، parce que، grâce à. grâce à هي بفضل. Donc بفضل plus non، grâce à plus non. يعني la proposition subordonnée اللي تكون الجملة اللي تكون فيها grâce à خصها تكون على اسم. الا كان فعل خصنا نرجعو اسم، كان ادجيكتيف خصنا نرجعو اسم. غراس ا كيتبعها نون. دونك بالنسبه لغراس ا ملي كنديرها انا في لا فراز بور اون كوز بوزيتيف، يعني كنعبر على واحد السبب ايجابي، يعني بفضل شي حاجه زوينه. بور اون كوز بوزيتيف عندنا ا كوز دو بلس نون، حتى هي بحال غراس ا. ا كوز دو بسبب بلس نون.
دونك قلنا à cause de plus non حتى هي كيتبعها اسم pour une cause négative. فوقاش انا كنستعمل à cause de بسبب ملي كيكون عندي واحد السبب سلبي. دونك هاد لي زيكسبرسيون كاملين غادي نشوفوهم في دي زيكزامبل، يعني كل وحده غادي نعطي لكم في اكزامبل وغادي نشرحوها. en raison de plus non comme. دونك بالنسبه لكم en tête de phrase كنستعملها في البدايه ديال لا فراز، يعني انا عندي لا برينسيبال وعندي لا بروبوزيسيون سوبوردوني، انا خصني نديرها في البدايه ديال لا فراز وماشي مع لا بروبوزيسيون برينسيبال، مع لا بروبوزيسيون سوبوردوني. دونك غادي نشوفوها في اكزامبل. وضروري خصها تكون في الاول ماشي غير بغيت، حيت الا درت انا كوم في الوسط كتولي لا كومباريزون مقارنه، دونك يولي لي درس اخر ديال لا كومباريزون كنستعملها في لو ديبي. وعندنا بويسكو لورسكو étant donné que et sous prétexte que، يعني sous prétexte بحجة. دونك ناخدو الاكزامبل الاول je vais rester chez moi il neige، وعندنا الموين ليكسبرسيون اللي نستعمل هي comme. دونك كوم في القاعده قلنا كنستعملوها في لو ديبي، يعني كنستعملها في الاول اون تيت، يعني كنستعملها في الاول ديال لا فراز. دونك بالنسبه لهاد لا فراز نقلب على لا كوز، نقلب على السبب. جو في ريستي شي موا، غادي نبقى يعني في الدار ما غاديش نخرج. دونك غادي نطرح السؤال باش نعرف السبب. pourquoi je vais rester chez moi parce qu'il neige، حيت il neige. دونك il neige هي لا بروبوزيسيون سوبوردوني. لا بروبوزيسيون سوبوردوني تما فين غندير انا كوم، ولكن كوم خصني نديرها في الاول. دونك غنهز لا بروبوزيسيون سوبوردوني كامله ونحطها في الاول حدا كوم. دونك ليكزامبل كوم il neige، يعني النيج يعني كيطيح الثلج. كوم il neige je vais rester chez moi. دونك انا ملي ندير كوم في الاول ما غاديش ندير كوم je vais rester chez moi. دونك انا ندير كوم خصها تكون حدا لا بروبوزيسيون سوبوردوني. je vais rester chez moi هذه بروبوزيسيون برينسيبال رئيسيه اللي كنطرح فيها السؤال pourquoi je vais rester chez moi car ولا parce qu'il neige. دونك انا il neige هي لا بروبوزيسيون سوبوردوني، كوم غتجي حدا البروبوزيسيون سوبوردوني وغنهزها كامله ونحطها في لو ديبي. comme il neige je vais rester chez moi. Donc prenons l'exemple 2, deuxième exemple. Tu vas réussir, tu as fait des efforts. عندنا grâce à. دونك القاعده ديال grâce à قلنا بلوس نو، بلوس نو يعني كيتبعها نو. غادي نقلب في لا فراز على فين هي البرينسيبال والسوبوردوني. لا بروبوزيسيون سوبوردوني خصني نبدلها وتولي ليا اسم. دونك l'exemple tu vas réussir. Donc tu vas réussir grâce à tes efforts. دونك عندنا بروبوزيسيون برينسيبال هي tu vas réussir، غادي تنجح. نطرح السؤال باش نتاكد، حيت اللي عيشت ليا خصو يكون هو السبب. pourquoi tu vas réussir يعني car tu as fait des efforts، حيت درتي des efforts. دابا انا غندير grâce à هذاك tu as fait des efforts درتي مجهودات، خصها ترجع ليا اسم، يعني نحيد الفعل، يعني نقول grâce à ونقلب المجهودات، يعني grâce à tes efforts يعني بفضل المجهودات ديالك. ناخدو دابا troisième exemple. نشوفو une autre expression عندنا à cause de. دونك القاعده نذكركم بها قلنا à cause de plus non حتى هي اللي كيتبعها نو. نقلب على البرينسيبال نحطها في سوبوردوني خصها ترجع ليا اسم. دونك à cause de كنستعملها ملي كيكون عندي سبب سلبي. انا عطيت لكم لي فراز مرتبين، يعني البرينسيبال هي الاولى سوبوردوني فيها السؤال il tremble يعني يرتعش، يعني كيترعد. لا بروبوزيسيون سوبوردوني هي pourquoi il tremble. دونك نشوفوا كيفاش غندخلوا à cause de بلس حيت هو خايف parce qu'il a à cause de. دونك حنا دابا عندنا الموين بسبب الخوف. علاش قلنا اولا عندنا السبب سلبي اللي هو الخوف، ثانيا à cause de plus non يعني et la peur يعني هو خائف، يعني نرجعوها على الخوف. يعني الا كان هو شي واحد خايف غناخذوها يعني هذا الفيرب هذا ولا. دونك ملي كيكون عندي فيرب الى ولا تابعو ادجيكتيف ولا ادفيرب خصو يرجع ليا اسم. دونك بسبب الخوف il tremble à cause de هذاك et la peur نحولها لاسم تولي la peur à cause de la peur. دونك تشوفوا un autre exemple. Exemple 4. Il n'est pas allé au travail.
il est malade. ما مشاش الخدمة il est malade. باش نعرف فينا هي principal وفينا هو السبب ديالها نطرح السؤال pourquoi il n'est pas allé au travail parce qu'il est malade حيت هو مريض. دونك دابا عندي انا expression اللي نستعمل هي sous prétexte que. sous prétexte que هي بحجة. دونك لا بلوبار دي فوا يعني كتكون هاد لا فراز هادي يعني مونتوز كاذبه يعني كندير بحجه يعني عا كنلصقها في شي حاجه يعني كيكون سبب كاذب. دونك نطرح السؤال pourquoi il n'est pas allé au travail parce qu'il est malade. دونك دابا ندير sous prétexte que نقدر نديرها في الوسط عادي il n'est pas allé au travail sous prétexte بحجه انه مريض. ولا نقدر نستعملها في لو ديبي نقدر نستعمل sous prétexte que في البدايه ولكن غنجيبها مع سوبوردوني. هذاك إلي مالاد سوبوردوني غنهزها كلها ونحطها ماشي نديرها في البدايه ونديرها مع إلي il n'est pas allé au travail غنحطها مع سوبوردوني. exemple 5 je te prête ma voiture غادي نسلفك الطوموبيل ديالي tu as eu le permis يعني tu as eu le permis انك حصلتي على البيرمي. دونك بوركوا جو تو بريت نطرح السؤال علاش انا غادا نسلفك الطوموبيل يعني حيت عندك البيرمي ايطون دوني كو يعني بما ان عندك البيرمي. دونك ايطون دوني كو اللي درناها في الاول خصني نهزها مع السوبوردوني اللي هي tu as eu le permis. étant donné que tu as eu le permis je te prête ma voiture. Donc, exemple 6, exemple ديال parce que يعني سهلة je vais aller consulter le médecin يعني غادي نمشي consulter le médecin الطبيب. Pourquoi je vais aller consulter le médecin parce que je suis fatiguée. Donc, je vais aller consulter le médecin هذه la proposition principale كنطرح فيها السؤال pourquoi باش نلقى la proposition subordonnée يعني باش نلقى la raison السبب. Donc la raison pour laquelle je vais consulter le médecin نقلب السبب اللي على قبله انا غادي نمشي نكونسلتي لو ميدسان. دونك pourquoi je vais aller consulter le médecin ديما كنطرح السؤال pourquoi باش نقدر نلقى لا كوز يعني لا ريزون السبب في الجمله. دونك دابا ندوزو لهاد ليكزارسيس relier les éléments à l'aide d'une expression de cause يعني غادي نربطوا هاد العناصر هادو يعني هاد لي دو فراز بروبوزيسيون برينسيبال وسوبوردوني بالمساعده ديال واحد ليكسبرسيون دو كوز يعني واش كار باسكو غراس ا كوز دو. دونك غادي تلقاو الاجوبه نخليها لكم في الكومونتير. دابا نتوما تفكروا مزيان في هاد ليكزارسيس وما عطيهمش لكم بالترتيب. مثلا في الجمله الاولى تقدر تكون لو برينسيبال هي الاخرى عاد السوبوردوني هي الاولى يعني تقلب على فين هي لا برينسيبال وتقلب على فين هو السبب ديالها وعاد دير المويان الوسط. دونك خدموا هاد ليكزارسيس ولا بغيتو الجواب انا غادي نخليه في لي كومونتير.